الفلايت بلان. أول حاجة نعمل ممكن نمشي لفلايت init باش نعمل الفول نتاعي منين لوين from to. دونك احنا from LFPO LF ماشيين ل DTTA. DTTA هي تونس سلاش لازم نحطو مكانش ما يفهمش PTA. إذا كنت تحبوا تعرفوا اسم المطار تنجم ديجا تجي على سكاي فيكتور وتمشي لهوني ترى المطارات اللي يشعلوا. نجي لهوني مثال مستير، فما مطار في مستير اسمو حبيب بورقيبة DTMB، انفيذ اسمو DTNH، صفاقس اسمو DTTX، هاذوك نسميو لي كود OSI. نرجعو لهوني دونك حاطين LFPO سلاش DTTA ونجي ننزل على الفلسة الخط اللي تم حاجتي بيه، ننزل ونستنى. باهي تحلت لي باج، الباج هذه نورمالمون فيها لي روت دو لا كومباني. مثال إذا كان تونس تونسير مستنسة تعمل في الفول من أورليش لتونس سي ان فول ريغوليي، دونك ميقعدش البيلوت كل يوم يدخل في الفول هو بيدو، يعملو دو تروا روت. مثال روت روت تتعدى هكا، الأخرى تتعدى هكا، واحدة أخرى تتعدى هكا. مثال مبربص قاعد نقول فينا نابورت كوا، وان فونكسيون بالميتيو نهارتها ولا أي حاجة، البيلوت باش يختار الروت هاذيك. إذا كان ماهوش الحل الأنسب بالطبيعة يبدل لي بوان وحده. دونك هوني أنا ما عنديش وجو مغونسيني كيفاش ندخل فول يقع لي غاديك. دونك نرجع باش نقد أنا الفول نتاعي LFPO DTTA فلايت نمبر تونسير ديما اسمهم TN وبعد شيفر. أنا مشيت فركشت الفول قلتو 29 69 ممكن لي شيفر مقلوبين مي ما عندها حتى امباكت. كوست اندكس، الكوست اندكس هو شيفر ما بين 0 و 100. il dépend كيفاش نفسرو، هو ريليي للكو. اش معناها الكو؟ باش تطلع الكومباني رابحة لازمها تاخد ان كونسيديراسيون سوم الفيول نهارتها، المانتونونس نتاع الطيارة. مثال كي الطيارة باش تاكسيليري باش تصرف أكثر إسانس، اسكو النومبر تاع الباساجي في الطيارة اسكو عامل فول أنا لي باساجي وسوم التيكي نهارتها قداش، اون فونكسيون بهذاك اسكو نمشي أقل ونعمل أقل فول مي منصرفش برشا إسانس وندخل شوية فلوس، اسكو ناكسيليري على خاطر الفيول نهارتها رخيص باش نعمل أكثر فولات باش ندخل أكثر فلوس. دونك حاجة كاسحة برشا و سي ميم با البيلوت اللي يحسب راه الكومباني نهارتها تقول حط نهارتها ولا لون تيرم ولا ما نعرفش، هي تعطيه شيفر. دونك فما العباد في اليوتيوب يحطو 50 اللي هو ما بين البنين هوب فوالا. الفلايت كروز ولا الكروز ليفل نورمالمون كي تمشيو تعملو الفول نتاعكم على سيم بريف يقولك فينا فلايت ليفل باش تطير. لكن ما عنديش فلايت، ما عنديش سيم بريف دونك باش نحط نعرفش فلايت ليفل لازم 120 ديزون اوتوماتيكمون هو يمشي يحسب لك التمبيراتور نهارتها. تعرف نمشيو للفلايت بلان باش ندخلو الفول نتاعنا. فلايت بلان والفول نتاعنا ها هو. دونك احنا باش نبداو بالبوان الاولاني، عندنا سيد هي لاترا، من بعد باش نمشيو من لاترا لاكوب املير تينو بالين اتوال مالكس. مرة قبيلة فوت ندخل املير دخلت المير، المير طلعت في ودي طلعت حتى هون حتى بالعمل باش حطيت الروت اللي بعدها ما قبلش ما فهمتش. اي دونك فوالا واحد يرد بالو في التدخيل لي واي بوينت. المهم نبداو على بركة الله. دونك هوني شنو نلقى في لي فام سي، نلقاو ديبار و ديستيناسيون. شفت هذيا بوان دي سيل قالوا اللي في لي فام سي الحقاني غير موجودة، دونك سي ان بوغ ابارامون في الواحد جو سي با سور وما يعرفوش حتى اش معناها، مي قالوا ممكن سا بوتيت ديسيليراسيون باش تبدا تهبط. اي فوالا دونك منجموش نفسخوه. حديت لاترا ونزلت على لي فو ما خطفتش على خاطر ابارامون لاترا هي تابعة سيد ستاندار انسترومنت ديبارتشر اللي تشوفوها من بعد ممكن. اي دونك دوكو بروميي بوان تاع الروت ابارامون هو لاكوب، خاطر كي باش ندخل من بعد باش نكتب نقولو سيد لاترا سا فخا بارتي من البروسيدور. دونك دوكو باش ندخل البوان اللي بعدو، دونك نكتب لاكوب وننزل على ال اف بي او. باهي بيزار ما حبش يعمل لي هذا الكل، دونك باش نمشي ما حبش يدخل لي لا لاترا لا لاكوب. نورمالمون نجم ندخل الروت نتاعي ونخلي السيد اللي هي ستاندر انسترومنت ديبارتشر وستار الارايفل في الاخر. ما فهمش نمشي نعمل السيد نتاعي تاع الديبار باش نقولو شنو التراجيكتوار اللي باش ياخذها. هذوما حاجات بوبليي راهو،
اللي يحب يلقى نورمالمون موجودين هون لي كارت تاع دي تي تي ا، ال اس اي دي هما الديبارتشر ستاندر انسترومنت ديبارتشر، شوف قداش من كعبة فما، كل وحدة عندها اسم بالطبيعة، كل وحدة عندها اسم، كل وحدة عندها رانواي اللي تمشي معاها، مثل هذي رانواي 1/19، هذي رانواي 11/29، كل وحدة شاسمها هاذيك، ليبرو راتبة على رانواي 11/19 كيف كيف على رانواي 1/19. هاذوكم ديجا لي سيت، هذايا المطار، لي بيست، الطول، لي باركينغ، ومن بعد عندك الأرايفل الستار، هاكا عندك بروفيل تاع الديسونت، لي ديستانس و لي زيليفاسيون لي يتماشاو معاهم، برشا بروسيدورات نارية. هذايا نورمالمون تلقاها في UV ايرلاينز، ديجا كتبتو أنا في جوجل كارت IFR دي تي تي خرجلي أول واحد، و ماهوش ساهل باش تلقى لي كارت هاذوما، معناتها المطارات الكل ما يفماش، إذا كي تحب تلقى متاع الموجودين في فرنسا تمشي لسيت SIA، تدخل AIP، تنزل على الأخرانية AIP effective تاع الدات هاذيك، ومن بعد عندك في الأيرودروم 3 AD2 بروسيدور IFR، تمشي تفركس المطار نتاعك، مثلا احنا خارجين من LFPO أورلي، وباش نلقاهم اللوطا الكل، اللوط فوالا. دونك عندي لي إيرناف، عندي هما برشا أوراق اللي مهمشو على الآخر، السيد هاكا الانسترومنت ديبارتشر، تابعين الرانواي شنو، مثلا احنا اليوم نعرفو شنو ماشيين قولنا، كيفاش باش نعرفو احنا شنو ماشيين ديجا، نعرفو نقولك كيفاش، نورمالمون سوا تكلم لاتيس، نمشي نشوف نهارتها الطقس شنوا فما في باريس، في باريس شارل دوغول هذاك، باش ناخدو شارل دوغول، في شارل دوغول قالولي منجمش نحرك صوري باش نوريكم وين قاعد نقرا خاطر تتنحى الكتيبة، دونك نمشي لشارل دوغول. تو أنا في السطر الأولاني، السطر الأولاني مكتوبة LFPG، الدات هي on est le 12 à 10h30 UTC، زاد هي زولو معناتها UTC، الفون 170 انتونسيتي 0.6، دونك الريح جاني من 170، دونك باش ناخذ باش نعمل الديكولاج نتاعي من البيست الأقرب وحدة ل170 من الهوا جايني، دونك نمشي LFPO ننزل ديبار، الريح قلنا جاي من 170، أقرب حاجة ل170 هي البيست 20 هي 200 راه، و07 هي 70، 06 هي 60، 02 هي 20، دونك أقرب وحدة هي هاذي، باش نطير من البيست 20 باش نفركس على السيد لاتخا، هاذوما توا حنا باش نفركسو على السيد، دونك نمشي باللي فلاش هاذوما سوا نتاع نهبط، الفلاش هذايا كي تطلع تعمل فوق تهبط لك اللوطا، معناتها احسب روحك انت في ايباد ودز بصبعك الفوق، دونك كيفاش نهبط اللوطا نمشي على الفلاش الفوقاني ندز للفوق هكا، هوب لاترا احنا في A B D E L، دونك لاترا عندي سوا هادي سوا هادي، مازلت منعرفش كيفاش نختارهم الحقيقة، خاطر ما عنديش لي كارت، نزلت عليها ونعمل ان سيرش، كي نحب نعرف شنوا تشبه البروسيدور نجي لهوني ونتعدى البلان مش ارك، نحط في البلان وبالفلاشات سواء نجم نكبر ديجا ونصغر، اوكي دونك هاذيك البروسيدور لاترا فيها لي بوان هاذوكم الكل ريتهم لا لوكس ودرا شنو معناتها، كي نجي حتى هو نشوفو شنو البوان لا لوكس اسكو تابع الخط نتاعي، لاترا هاكا لا لوكس هاكا، والباقي الآخرين الكل دي بوان جي بي اس منجمش نراهم، هاكا هو ديجا كي أنا دخلتو السيد هوني عرف الفورمة نتاعها، دونك أنا كي باش نطير من البيست قداش قلنا 200 بيست 200 موجهة هاكا، سوف الطيارة مقابلة هكايا، من مقابلة هكايا حنا مازلنا في الباركينغ، دونك من بعد ناخدو اوتوريزاسيون دو رولاج نمشيو للبوان داتونت، ومن بعد الينيومون على البيست باش ننطلقو هكاك، دونك نرجعو للبلان نتاعنا.